يا اهلا وسهلا بحضراتكم في تكمله مشوار الف ب بطاريات. الحقيقه ان انا قبل ما اخش في موضوع الباتري مانجمنت سيستم بالتفصيل من ناحيه السيفتي والايدجنج، وهيبقى يعني حلقات كتير ورا بعض ومعلومات كتير، قلت اغطي نقطه كنا ذكرناها في الاول ليها علاقه بربط الخلايا مع بعض، اللي هو موضوع اللحام او الويلدنج بتاع السيلز مع بعض. كنا ذكرنا التكنيكس، هنعيدها تاني دلوقتي وهنذكر شوية تفاصيل اكتر عنها، مميزات وعيوب كل واحد فيهم، ده بيستعمل امتى وده بيستعمل امتى، ونشوف امثلة عملية من الحاجات اللي في ايدينا دي. فيلا بينا. طيب خلينا نشوف مع بعض بقى خط الانتاج بتاع البطاريات. كان خط الانتاج ده بيعمل ايه؟ ناخد سيلز من الصناعة، وهو الفيديو ده موجود اونلاين عشان كده انا بستعمله، المصدر بتاعه موجود في التعليقات. بناخد سيلز من الصناعه، سيلز جاهزه زي سلندريكال سيلز تحديدا، زي دي مثلا، دي كده بس يمكن ادخن شويه زي ما هتشوفوها في الفيديو. وزي ما انتم شايفين السيلز بتنزل، بعد كده بنعمل شويه كواليتي تشيك ان احنا بنلحم 6 سيلز مع بعض، هي دي الباك بتاعتنا. وبعد كده بتخش على مرحله اللحام ذات نفسها اللي هو الريزيستنس ويلدنج زي ما قلنا. ويعني انا كان ليا الشرف ان انا عملت ديفلوبمنت بقى للروبوت بيست سيستم ده تحديدا. يعني الروبوت ده انا بعتبره احد ابنائي، قضيت معاه 3 سنين عشان نعمل ديفلوبمنت ليه وبروجرامنج وبعد كده انهيت حياتي بقى في الاوتوميشن. وحاولنا ان احنا قدر الامكان نخلي ريزيستنس ويلدنج يبقى كنترول بالروبوت عشان يبقى عارفين تحديدا احنا بنلحم فين. وعملنا انلاين كواليتي تشيك كنترول كمان، قدمنا ليه براءة اختراع. كان مهم جدا ان احنا مش بكنترول بس البوزيشنز، بنكنترول حاجات كتير، بارامترز كتير انا مش هقدر اتكلم عنها بالتفصيل لان هي مكتوبه يعني في يعني ليها اي بي تاني. بس في كنترول ليه مش بس الحركه ولا الكرنت، لا حاجات فعلا كانت كومباينيشن من حاجات كتير مع بعض دخلناها مع بعض عشان بس نضمن جوده اللحام بتاعتنا. وفي الاخر خالص الباك بتطلع وتبقى عباره عن ايه؟ باك كامله. من باك بقى نقدر نعمل موديول، وبعد كده تبقى بطاريه كامله نستعملها في حتت كتير في الصناعه. كنا ذكرنا ان في 3 انواع من الويلدنجز المشهورين، اللي انا هركز عليهم ان شاء الله في المحتوى بتاعنا. اول نوع منهم كان اشهرهم الليزر ويلدنج، وتاني واحد كان الريزيستنس ويلدنج، وتالت واحد كان الالتراسونيك ويلدنج. غير انواع الويلدنج دي قبل ما نخش كل واحد فيهم، في ناس طبعا بيستعملوا بقى ايه، يقول لك طب ليه انا ما اربطش السيلز مع بعض او الخلايا مع بعض بمسامير او قصدير والحمها و هتعرفوا يعني ليه انا بستعمل التكنيكس دي دلوقتي. لان للاسف الشديد كل التكنيكس التانية كمسامير وكقصدير بتسبب كوارث كبيره. الهدف الاساسي من الويلدنج هو ان انا اربط السيلز ببعض باقل ريزيستنس ممكن، يعني ان انا ما اخلقش اي ريزيستنس في ان انا ما ازودش السيل. كل سيل في الليثيوم ايون باتري بيبقى ليها ريزيستنس، انترنال ريزيستنس داخليه. فانا مش محتاج ان انا ازود الريزيستنس دي، يعني كل ما ازود المقاومه دي او الريزيستنس، اي حد دارس كهرباء حتى يعني لو في قبل ما يخش الجامعه عارف ان كل ما الريزيستنس تزيد كل ما امكانيه، يعني كل ما الكرنت يعدي كل ما الباور ديسيبيشن يزيد ويتحول لهيت لحراره. فانا قاعد لو زودت الريزيستنس بتاعت اللحام اكني قاعد بالظبط حاطط سخان فوق السيل، وده بيأثر مش بس على اللايف تايم كمان على السيفتي. فعشان كده الناس بدأوا يشوفوا ايه احسن ويلدنج تكنيكس اقدر استعملها مع البطاريات. الليزر ويلدنج ريزيستنس والتراسونيك. يمكن هغطي خلينا نتكلم اولا عن الريزيستنس ويلدنج، لان السيل اللي في ايدي دي هي ملحومه مع بعض بريزيستنس ويلدنج. فلو انتوا شايفين بشكل واضح في نقط على كل سيل، خليني يمكن اقربها اكتر كمان، مش هتبان كده ولا لا. في نقط على كل سيل، والنقط دي هي دي نقط اللحام. فالريزيستنس ويلدنج بيتم عن طريق ان انا بستعمل ريزيستنس ما بين مادتين وامشي فيهم كارنت، يحصل هيتنج
اقدر الحم بيه. فغالبا ما بتستعمل كتير قوي في السيلز الصغيره زي الباور بانكس اللي في ايدك، وممكن في بعض البطاريات برضو الكبيره تلاقيها ملحومه ريزيستنس ويلدنج، بس غالبا لما البطاريه بتبقى بحجم معين ومعموله في خط انتاج كبير ما بنستعمل الليزر ويلدنج. الليزر ويلدنج ليه مميزات وعيوب، الريزيستنس ويلدنج ليه مميزات وعيوب، والالتراسونيك ويلدنج ليه مميزات وعيوب، بس الحقيقه ان كل واحده ليها استخدام في حته معينه. خلينا نبدا زي ما قلنا بالليزر ويلدنج. الليزر ويلدنج تكنيك مش محتاج اكويبمنت خطيره، يعني عكس الريزيستنس ويلدنج تكنيك مش محتاج اكويبمنت خطيره بعكس الليزر ويلدنج. يعني الليزر ويلدنج خطير جدا، يعني لازم يتم في كنترولد انفايرمنت، لان انا بستعمل ليزر بيم ومحتاج ان انا الحم بيه، وده من احد عيوبه. بس الريزيستنس ويلدنج هو كونتاكت، حاجه بتنزل تروح ايه عامله كونتاكت وتلحم في المكان اللي انا عايزه بالظبط عن طريق الكونتاكت ده، وحاجه تنزل تانية تروح عامله كونتاكت وتلحم في المكان ده. هوريكم فيديو خط انتاج انا كنت عامله ان شاء الله في اخر الفيديو، هشرحه لكم بالتفصيل. بيستعمل ريزيستنس ويلدنج ما بين السيلز. فدي اول ميزه ان انا بعرف اكنترول بسهوله المكان، وتاني ميزه ان هو يعني كاكويبمنت وكاكيوريسي ارخص من الليزر ويلدنج، الا لو هعمل ماس برودكشن كبير. بس يمكن من عيوبه الموضوع الكونتاكت ده، ان انا بضغط على السيلز عشان اعمله. ففي النهايه في الضغط على السيلز دي، الحقيقه ان مثلا انا شخصيا لما فاكر مع الفريق اللي عملنا خط الانتاج كنا بنشوف قد ايه فورس تقدر تستحملها السيل عشان ما تضغطش على الاير جاب، زي ما اتكلمنا يمكن في اول فيديوهات خالص، قلنا في البوزيتيف والنيجاتيف ما بينهم اير جاب في السلندريكال سيلز تحديدا. انت لو ضغطت عليها شويه هتعمل شورت سيركت، هتقفل الاير جاب دي. فكنا بنشوف، انا مش هقدر اقول الرقم يعني كان كام نيوتن، بس ما كانش رقم يعني ضخم انتوا تتخيلوه. في الضغطه دي بيؤدي الى انترنال شورت سيركت بسهوله جدا. فهو من عيوبه الكونتاكت ده، ان لو اتعمل غلط بضغط غلط هيؤدي الثيرمال ران اواي، هيؤدي ان على طول السيل تفرقع. وعيوبه الثانيه ان انت لو ما ضغطتش بطريقه سليمه الريزيستنس هتعلى، الويلدنج مش هيبقى كويس. فكان من ضمن الحاجات المهمه جدا ان الواحد يلاقي الاوبتيمم كونديشنز او الاوبتيمم بارامترز، هتمشي كارنت قد ايه، فورس قد ايه، في انهي مكان بانهي شكل. حتى انا فاكر كنا بنعمل ديزاين حتى الماتيريال اللي احنا بنستعملها، يمكن الماتيريال المستعمله هنا مش معمول لها زي نص كوره كده نلحم بيها، لا احنا عملنا ديزاين نص كوره دي حتى نص القطر بتاعها قد ايه. عوامل يعني فعلا قمه في التعقيد عشان بس نعمل ايه. معرفش هل عشان احنا في المانيا عملنا كده ولا ده طبيعي، بس انا اعتقد اي حد بيعمل يعني خط انتاج محترم للبطاريات هياخد في اعتباره العوامل دي كلها. يمكن دي نوع من السيلز اللي انا غير راضي عن الكواليتي بتاعتها شويه، يعني الكواليتي بتاعت اللحام هنا مش افضل حاجه يمكن انا شفتها. دي معموله بالايد او حد قاعد بشكل راندوم، مش معموله بشكل اوتوميتد كريزيستنس ويلدنج. ولكن معظم السيلز اللي هتلاقيها جايه من اسيا تحديدا هتلاقيها بالشكل ده عشان بيخلص نفسه، وبعدين هو هلاحم بعد كده سلك بقصدير ويحطها في اي ابلكيشن وخلاص. وكنا اتكلمنا في فيديو مخصوص عن الموضوع ده. الموضوع ده خطير جدا، لان في النهايه الويلدنج لو مش معمول بكواليتي كويسه هو مشكلته مش بتبان في اول يوم، هو مشكلته بتبان مع الاستخدام بعد 3 ل5 سنين مثلا من الاستخدام، وممكن بعد سنه وممكن بعد شهور لو هو معمول بشكل سيء، ومشكلته بتبقى بوف يعني على طول ثيرمال ران اواي. ولو البطاريه مشحونه بشكل كبير هتعمل هتليد لفاير يعني، او هتطلع توكسيك جازز وخلافه. خلينا نتكلم اكتر عن الليزر والالتراسونيك ويلدنج. يمكن الالتراسونيك ويلدنج ممكن يعني فكرته نقتلها، لان الالتراسونيك اكتر بيستعمل جوه السيل. جوه السيل بيبقى فيه لحمات، واللحمات اللي جوه السيل دي غالبا ما بيتم بالالتراسونيك ويلدنج، بيبقى فيه هيد صغيره او عمود صغير بيخش. والالتراسونيك ويلدنج عباره عن حاجه بتعمل كونتاكت برضو، بس بتعمل ذبذبات او بتتحرك بسرعه جدا، هو التراسونيك سبيد يعني، عشان تخلق حراره فتعمل لحم. الحقيقه هو مش مستعمل كتير في
سيل تو سيل، بس جوه السيل ذات نفسها بيستعمل كتير ان هو يلحم مثلا التابس بتاعت الانود او الكاثود او خلافه. فجوه السيل بيستعمل، بره ما بيستعملش كتير في الاونه دي. والحقيقه ان كان في الاول خالص قبل ما الناس تستعمل اكتر ريزيستنس والليزر، كان من احد عيوبه هو الالتراسونيك. الحركه دي كنا بندرس هل الذبذبات دي العاليه بتاثر على الاستراكشر بتاع البطاريه ولا لا. فاعتقد ده كان من احد الاسباب اللي خلت الناس ما تستعملوش من بعد ما السيل ذات نفسها تتكون ونحط فيها الكترولات ونعمل فورميشن زي ما اتكلمنا قبل كده. النوع الاكثر شيوعا الليزر ويلدنج. ليه هو اكثر شيوعا؟ لانه هو بيتم بسرعه. هو بيبقى عباره عن ليزر بيم محطوط على روبوت، وغالبا ما بيبقى بشكل دائري او بشكل مربع. بيجي الليزر بيم يروح لاحم، يعمل برضو ايه لحام. ولازم يكون في من احد برضو عيوب، احنا ذكرنا عيب اولاني ان لازم اكنتروله بصوره كويسه جدا عشان هو ليزر بيم فهو بيعمل حرق. بس من احد عيوبه ان لازم السيرفيس الاثنين اللي انا هلحمه او الماده اللي انا دايما بلحم ايه، بلحم ده مثلا انتوا شايفينه هنا ده نيكل فوق البطاريه مثلا او الومنيوم. فمثلا لازم يبقى في دايركت كونتاكت ما بين المادتين. لو في اير جاب بين المادتين اللي انا هلحمهم ما بين السيل وما بين النيكل مثلا اللي موصل ليه، الليزر ويلدنج ساعات بيفشل وبيخلق جابس وما بيبقاش فيه كونتاكت كويس. فده من احد عيوبه اللي الواحد محتاج دايما يراعيها في الليزر ويلدنج. تاني عيب ان هو بيعمل بيرنينج، بيحرق حرفيا. فهو بيحرق مواد، لازم الواحد يكون عارف قد ايه بالظبط ليزر انا بستعمله بانهي قوه وخلافه. ففي ناس متخصصين فقط في الليزر ويلدنج، ناس متخصصين فقط في الالتراسونيك ويلدنج، ناس متخصصين فقط في الريزيستنس ويلدنج، ودي حياته كلها يعني. بس فده الليزر ويلدنج هو اللي يمكن الشركات كتير بتستعمله زي ما قلت يعني لسرعه انتاجه، ولان مفيش كونتاكت دايركت كونتاكت وخلافه. وبيحاولوا يتجنبوا على الايه العيوب بتاعته بان هم يستعملوا يعني ادفانسد تكنيكس في الكواليتي كنترول بتاعه الويلدنج. يمكن من شكل اللحام تقدر تعرف ده انهي نوع لحام. لو انت شفت مثلا لو دي البطاريه اللي بالاسود دي، لو شفت فوقيها ماده ملحومه بشكل داير كده وباين ان هي بيرنينج، ده غالبا ليزر ويلدنج. لو شفت اللحام عباره عن نقط ده ريزيستنس ويلدنج. لو شفت اللحام عباره عن دايره بس يعني مفعوصه قوي ده بيبقى التراسونيك ويلدنج. بس انت مش غالبا مش هتشوف ده كتير، اللي هتشوفه يا ده يا ده. فتقدر برضو تبقى عارف التكنيك من فقط النظر اليه يعني. بس فده كان قصة خط الإنتاج اللي انتوا شفتوه. يمكن بأربطه بهنا لأن هو بيستعمل ريزيستنس ويلدنج، وخطوط إنتاج كتير بتستعمل برضو نفس التكنيك ده. بس خلينا بقى نركز أكتر على حاجات تانية في المانيفاكتشرنج هنتكلم عنها بعد كده، زي السيل فورميشن او ازاي الجيجا فاكتوريز بقى بتشتغل ككونسبت عام وخلافه. بس يمكن دي نناقشها بعد ما نناقش اكتر موضوع مهم جدا انا بحب اناقشه جدا، ليه علاقه بالسيفتي وتحديدا الثيرمال ران اواي بتاع البطاريه، وازاي الباتري مانجمنت سيستم بيحاول يبعد عن ده، وازاي الكواليتي بتاعت السيل من اول الماتيريالز لغايه السيل لغايه الويلدنج والموديول انتجريشن كل ده بيلعب دور ان ما يحصلش مشاكل في السيفتي بتاعت الليثيوم اين باتري. فده اللي هنتكلم عليه في المرات الجايه او مشوارنا الجاي بتاع الف ب بطاريات. شكرا جزيلا ليكم. لو في اي تعليقات او اسئله حطوها لنا تحت، ونشوفكم على خير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.